مرحبا معكم اي فيديو، رجعت اليوم مع فيديو جديد. طبعا يا جماعة ان شاء الله ب vlog اليوم رح نروح على مكان اسمه مركز العلمي، بس ما رح نروح على الاكواريوم لانه رحنا قبل مرة، فرح احط لكم فيديو فوق تبعول الاكواريوم. المهم رايحين احنا هونيك على مركز العلمي، في مكان اسمه قاعة الاستكشاف هيك شيء، رح نروح لهونيك ونستكشف المكان. وصلت على مركز العلمي ومعنا علي. المهم علي عم بيقول انه ولا مرة بحياته فات الاكواريوم، صح؟ اي ولا مرة. فهو عم بيقول انه نفوت على هذا تبع قاعة الاستكشاف والاكواريوم كمان، ما بعرف. حاب انت تفوت؟ ما ادري، نشوف احنا. قبل ما ندخل على قاعة الاستكشاف جينا هون على مكان، محل بمركز العلمي ببيع اشياء illusion واشياء هيك علمية. اوه فلوت بامبو، حلو والله. اوه شوف هاي، هذا كان يحطون فيه ماي كني خفيف. شو هذا كريستال؟ wow حلو ترى، ملمسه حلو بعد. حتى هذا، شوف هذا وين؟ wow عم بيلمع لمع. هذا كمان ملمسه. wow. علي تعال شوي بسرعة، جرب المس هاي. لا والله عجيب ملمسهم، كأنه سلايم. شو هذا؟ wow يا جماعة هودي 2 قرش. نشتري واحد. نشتري واحد؟ ايه والله عجيب. اي واحد اختار. حاد هذا لونه حلو. yes بس هيدي الحية اللي قدامي لو سويها بمقلب رح يزبط 100%. شوفوا هذه هي الحية، طلع ها، شوفوا كيف مسكها قد ايدي تقريبا. والله بتزبط المقلب. اوف، بدي اياك تمسك هذا الحية، امسكها امسكها، okay امسكها، خلينا نفرجيهم بس. لا بالطول هيك، والله كأنها حقيقية عليك. لحظة. قدامنا هلا في عكاكيز جمع هذا. المهم شكلهم غريب على اشكال حيوانات. الله، هذا على شكل سمكة، duck. شوف ذيلي العالم فخم. oh my God. ما رح نفوت اكواريوم، رح نفوت بس قاعة الاستكشاف، وهيدا حجزنا ولا رح نفوت لجوا. قبل شوي فتنا على هذا المكان، هون بيحكوا عن النجوم وهيك. المهم هلا احنا دخلنا على هذا منطقة الاستكشاف، وفي كتير اشياء رح نستكشفها انا وعلي. اول شيء رح نجربه هيدا الشيء وينه هي على الارض. هلا هذا الشيء لازم نرفع هودي كلياتهم لفوق هيك مرة واحدة وهن بينزلوا. ركز على الاسود. اوه وين الاسود؟ فوق. هذا الشيء هلا اللي قدامي هذا بشوف مقدار المياه في جسمك. خلينا نجرب هلا على هذا هو الشيء. يلا علي رح يوقف هلا نشوف المقدار المي اللي بجسم علي. اوه تقريبا 41 لتر. عند ال purple. 40؟ 40 لتر عندك. 40 لتر. هلا انا رح جرب دوري، انا يا جماعة قليل قليل ما بشرب مي، فخلينا نشوف هلا هذا الجهاز بيعرف قد ايه في مي بجسمي، بس انا اعتقد انه قليل كتير. والله نفس الشيء، طلع زدت وزني نفس الشيء بالضبط. جد شكلنا ما حنخلص من هالمكان، في اشياء غريبة وعجيبة كتير. okay هلا هيدي شو؟ ball launcher. okay هيدا معنا الكرة، نحط الكرة هون. أوه. نزل يلا. اوه هاي اللعبة اللي قدامنا هيدي مين بيوصل اسرع لهون، فطلع كيف شكله عجيب. حط عليه، حط الكرتين، افتح، نجرب مكان تاني. اي كاب. امسك. يلا. 1 2 3. منحدر جاليو، شوفوا هذا هو كله جرس هون. معنا الكرة هلا بدنا نحط، لازم الكرة تمشي وتطق كل الجرس. okay يلا روح. خطير. هذا الجهاز اللي قدامنا هلا بيسوي امواج. يلا علي. نبدأ شوي شوي بعدين نشوف. اوه لازم شوي شوي نضربها، كلهم بيتحركوا بعدين. لحظة نسوي هيك، شوف كيف كلهم بيتحركوا. ها wow حلو. wow. طيب عندنا هذا الجهاز لازم تطلع عليه لمدة 5 ثواني، وعلي بيقول لي انه طلع عليه بدوخ. 1 2 3 4 5. تشوف الليتات يصير كذي شيء غريب، احساس غريب حيل. عندنا هذا الشيء في خبز هون، تفاح، وفي هذا ما اعرف سمك، وهذا بصل، وهذا خيار. خيار هذا؟ ايه. بس اقول لك خيار هالقد شو؟ خياري. هلا حنشوف قد ايه في مي جوات هودي الاشياء. خلينا نشوف تبع الخبز. نقص اخضر، شوف المي كيف. خبز شوية بس وسع. خلينا نشوف الجواب صح ولا خطأ. غلط؟ نطلع بعد فوق. لا. غلط غلط. شو لآخر شيء؟ ها غلط. القد لا، القد لا. شو هذا؟ سويته. ها تفاح القد في مي؟ ايه. wow. خلينا نشوف الخيار. زح ايدك. الخيار على اخر شيء. لا بعد شوي. تقريبا شيل إيدنا. 99% منه في مي. اوه جبناها. أوه. هذا هون المركز عن كل ال bubbles. فشوف علي شو عم يسوي هلا، عم بيض ارض. علي شو سويت بايدك انت؟ شو سويت؟ هو قاعد يقول لمس الرغوة. ويا ابي مي. يلا علي روح. لا. جرب جرب هذا، هذا جرب هذا. هلا هذا الشيء علي بيوقف بالنص، وانا هذا برفع لفوق، بصير هو جوا البالون. اوه. عرفتها؟ ايه. جرب جرب انت على نفسك. اوه. عجيب. wow. يلا. اوه. شوفوا هالشيئين. ها علي روح اقعد. شوفوا هون. كأنه قاعد على الكرسي. جد هذا الشيء اللي قدامي هلا اغرب شيء شفته. اطلعوا كيف، ها مراية عادية بس شو بتحولك على شيء غريب. شوفوا كيف شكلي. شوفوا مثلا هون تيجي لهون تلاقي نفسك باطة. تيجي لهون مثلا هيك شيء. اوف دخت دخت دخت، خلاص دخت. نحول نحول، تيجي على هيدا. لحظة شوفوا كيف شكلي. شو عم تسوي؟ بكتب videos. وسويناها بالشقلوب لانه هيك ما بنقدر، بس شوفوا كيف. ديم اف. هذا الجهاز اسمه قوة السحب، ولازم هلا تقول له في حدا شال شو اسمه elephant. اوه هذا انا يو. يلا روح شيل. شال 1.14. خلينا نشوف هلا دور انا. يلا يلا اسحب اسحب حيل حيل يلا. شلت اكثر منك. 114. 100 وانا الرقم القياسي. لحظة، لا لا لحظة. انا رقم قياسي. wow. يلا علي لتاني مرة. شيل. هذه طبل ضربات القلب. يلا علي. شو؟ اوه، هاي ضربات قلبك؟ ايش عم تسوي هيك؟ هلا عم بضحك كثير، ها؟ اي اي. فاكيد ضربات قلبي دقت. قوة القبض، خلينا نشوف. يلا. شد هاني، شد شد. في هون شد شد. وصلة 400 وصلة. هذه مستحيل. لا. اوف نسي. لحظة، 200. هذا الجهاز هلا قدامي فيه انواع الاكل، وعن جد هلا انا جعت. طلع شو فيه، همبرجر، بيتزا، سوشي، في اشياء كتير، كولا. اوف. في كمان جهاز مثل جهاز الكاشير، تيجي على هادي مثلا بطاطا، خلينا نشوف، بس بيحط لك هون ال calories 437، كربوهيدرات 66، ال fat 19. خلينا نشوف الهمبرجر، بما انه انا بحب كتير الهمبرجر. همبرجر fat 11، 280. هو نشوف الكولا المضر بالصحة. اوه. 140. هذا الجهاز لا جد عجيب، شوفوا مثل بسكليت عامل، بس هيدي على ايدك بتضوي الضوء. شوف علي بعد يسوي هيك الضوء قاعد عم بيضوي. وقف علي وقف، شوف انطفى. wow. حتى في هاي اللعبة كل ما يضوي شيء لهون لازم تكبسه مثل ما هلا عم بيسوي علي. العجلة المضادة للجاذبية. نشوف في كيس داخل. امسكه. قهوة. كيس تراب. حطه هون. شوف. اوه لا. هذا الشيء اختبار توازن. اوه لا لا لا. شيل ايدك هلا. ايوه. شوي شوي. 68. اوه damn damn. اوه لا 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 لا. ما يصير. لا. اسمه vertical jump. شوف هي عالية، جرب قبل شوي ونطته على 1.51 سنتيمتر. يلا روح علي. وي قد ايه؟ شنو هذا؟ 17. شوف قد ايه نطيت، هذا اخفف شيء عندي ايه 34 سنتيمتر. والله ما شديت حالي ابدا. راح اجرب انا هلا للمرة الثانية. هذا اعلى شيء عندي اياه 37، ثالث واحد او رابع واحد يمكن. احنا خلصنا هلا من هذا الاكتشاف. المهم هلا تقريبا شي الساعة 12 وبدنا نتسحر ومش عارفين وين بدنا نتسحر. ها علي شو بدك تاكل؟ والله ما ادري، بيتزا، برجر، اي شيء. برجر، بيتزا، بيتزا، بيتزا يلا. خلاص؟ يلا okay. نعبي اول شيء هيدا الشيء العجيب. واه هذا احلى شيء عندي اياه. علي شو رايك بالخلطة؟ متحمس ولا لا؟ كثير. خطير. ندوق وحدة. يا الله. الحمد لله خلصنا اكل. احنا وماشيين طريقنا للبلياردو بنلاقي هون فجأة هيك بيتين مهجورين، بس ما بعرف اذا هودي ملك مين، بس شوفوا كيف شكله. جيناه قبل مرة انا واوس وفرجيناكم عليه، بس خليني افرجيكم تاني مرة. شوفوا في جواتها كمان truck، هي هون في هذاك البيت التاني، هذا الاول. شوفوا هذا هو الباب وهذا الباب مسكرينهم، حاطين عليه خشب هذا، يعني ممنوع الدخول، فما راح ندخل احنا. خلصنا من البلياردو وهلا حاليا انا راجع على البيت. علي راح من زمان، فهلا صار تقريبا الساعة 2 ولازم ارجع على البيت. الحمد لله رجعت على البيت. لما رجعت على البيت اجوا متابعين وعطوني شيء. okay احنا متابعينك، احنا بنحبك كتير ونتمنى انك تفتحها في اليوتيوب. جبنا لك الحلويات واللعبة من تركيا. حلو. من متابعينك صالح، زياد، يوسف، بدر، جنان. هاي ولا جنان اعتقد، ايه جنان. جايبين لنا نسكافيه وهيدي الشوكولا جوفرت. والله مش عارف الفظ ولا شيء انا هلا اليوم. okay عندنا حلويات، وشو هيدي؟ شوكولا هيك شيء. وهيدي هي اللعبة اعتقد. شكرا شكرا كثير على هالهدية الحلوة. هيك وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعطوني ال like وال subscribe، ويلا ان شاء الله اشوفكم فيديو جديد. سلام.